FM. الكلمة ليك. باش نحكيو على يوم الصحة تنظموا روتاراكت كلوب نابل نهار الأحد في مدرسة جبل المنشار في زغوان، وحاضرين معنا ضيوفنا فريدة أحراس اللي هي رئيسة روتاراكت كلوب نابل، ونائبة الرئيس زادة ياسمين غول. مرحبا بكم. مرحبا، صباح الخير. صباح الفل. ولي ياسمين، هذه اكسيون تكون موجوده نهار الاحد 17 افريل، واخترتوا جبل المنشار في زوال المدرسه وتتوجهوا للتلامذه وكذلك الاولياء. احكي لنا شويه فريده احرس. Donc voilà, عسلامة، فريدة أحراس, présidente du Rotaract Naples-Néapolis. Donc on a choisi de faire هذا journée santé by Rotaract Naples-Néapolis في l'école Menchar pour les enfants, les écoliers يعني متاع المكتب et أوليائهم. Donc il y aura باش نعملوا une consultation ophtalmologique يعني باش نعديو على الصغار على عينيهم و en partenariat مع نادي البصر. دونك واحد باش نشوفوا كان عندهم نقص نتاع نظر، كان عندهم مشاكل في العينين وكل شيء. جو سي كو سي امبورطون يعني العينين والقرايه سي امبورطون. وان شاء الله زيدا باش نعملوا لهم دون دو مونتور، يعني كان بعد لقينا اللي ناقصين باش نوفروا لهم يعني المرايات. فوالا. دونك كيف عندنا باش نعملوا اون سنسيبيليزاسيون بيكو دونتير. نعرفوا اللي الكلنا يظهر ما نعرفوش نغسلوا سنينا بالقدا. دونك حبينا حتى الصغار نعلموهم سور دي بون باز، يعني ملي هما صغار كيفاش يغسلوا سنيهم، قداش يقعدوا كل شيء. وان شاء الله باش نوفروا لهم زاده الدونتيفريس والبروسادون باش يتعلموا بها. دونك ça sera كيما دي وركشوب en partenariat avec des jeunes dentistes من نابل زاده اللي هما من عمارنا وكل شيء. دونك نكمل. واصل بعد نجيو الاسئله. اعطينا هذا اليوم وقتاش يبدا، وقتاش تكونوا غاديك يوم كامل هو تكون من الصباح حتى هو نورمالمون نهار كامل. اي دونك ان شاء الله 9 ديجا يبداو يجيو التلامذه والاولياء نتاعهم. دونك نحن بالكش نبداو قبل شويه باش لو طون اللي نحطوا الماتريال وكل شيء، وبعد 9 يجيو الاولياء والتلامذه. تكون يوم كامل موجودين غاديك. باهي معنا ياسمين الغول نائبة رئيس روتاراكت كلوب نابل. اختياركم لزغوان ولا جبل المدرسة هذه تاع جبل المنشار، وهي هي أول أكسيون تعملوها هذه؟ مش أول أكسيون، عملنا بليزيور أكسيون دون لو كادر هذا. ديما احنا نخدموا سوغ لو كابون، على خاطر فما برشا دي كلوب روتاراكت في تونس الكل، كل واحد يتلهي بجهته. احنا لو سول كلوب روتاراكت في الكابون، جو نتلهيو بتسكي بلايص في الكابون. اخترنا ليكول هذه خاطر مشينا لها قبل ولقيناها فيها برشا مشاكل ولي زيليف عندهم دي بروبليم دو سونتي، رغم اللي عندهم معناتها مستوصف غاديكا، اما معناتها بلاصه غود غادي ما يتنقلوش في ساعه وما يمشوش فاسيلمون للمستوصفات. يا اخي حبينا نتنقلوا لغادي، والمدير زاد شجعنا قال لنا راني عنا برشا ما نخدموا في المكتب يجوا معنا. تفضل نادية. مرحبا بكم ساعة. On vous remercie pour cette initiative et cette action, c'est vraiment très bien. حاجة باهية برشا كي نلقاو des jeunes surtout لاهين بلي جون اللي كيفهم واصغر منهم. انتم تعرفوا sûrement شفتوا على l'étranger les vannes ambulants ذوما العيادات مثلا المتنقلة، حاجة سيدة برشا موجودة. C'est tout à fait normal et fréquent عندهم. Il y a même des vannes اللي يمشيو toutes les semaines، كل جمعة تلقاهم يا إما يقعدوا مثلا pendant un mois كل جمعة يمشيوا لنفس المدرسة، وإلا كل مرة يختاروا مدرسة. Donc est-ce que vous partez dans ce sens-là انتوما معناتها باش تكملوا مع المدارس، وإلا la prochaine action باش تكون basée sur حاجة أخرى، vous allez miser sur une autre action, sur un autre axe? Bon, Inch'Allah, ça sera une continuité. Yani, c'est, dans ce cadre-là, c'est notre première édition. Yani, une caravane de santé, yani, une journée santé, elle y fait presque beaucoup de spécialités. Il y aura de la pédiatrie, yani, une consultation avec un dépistage au col. Il y aura dépistage de la tension ou le diabète pour les parents et une sensibilisation sur l'obésité. Donc, oui, Inch'Allah, dans le cadre où Inch'Allah
نجموا نوفروا لهم ميم لو سويفي على خاطر لو ديبيستاج وحده ماهوش يعني مش كافي. دونك ان شاء الله نجموا يعني تقعد اون كونتينيتي ديجا في الكلوب يعني سي اون بروميير وان شاء الله كل عام تتعمل يعني لا دوزيام ولا تروازيام اديسيون. وحاجه اخرى اللي دون سو كادر يعني ان فيت نحن سنه خدمنا برشا خدمنا على l'enfance يعني وان شاء الله يعني d'autres actions bon ce sera pas dans la santé mais pour faire un peu d'ambiance ou donner le sourire pour les enfants au col. Donc même on a une autre action inchallah fin juillet en fait qui ça touche les enfants et en fait c'est une caravane mais une caravane de distribution de jouets. Donc وكما قلت لك ان شاء الله نكملوا فيها يعني انا نجم نلقاوكم تمشيو مثلا dans les hôpitaux voilà pour les enfants malades سراجة جوست نمشيو سراجة ونرجع لك. معكم طب في العمليه هذه؟ وي فوالا معنا طب دي زوفتالمو دونك كما قلت لكم من نادي البصر معنا دي جون دونتيست معنا دي بيدياتر معنا دي جينيكولوج ديابيتولوج معنا ديابيتولوج et des médecins généraux ومعنا زاد on remercie les jeunes internes ou externes اللي باش يعاونونا surtout في le dépistage يعني c'est pour faire le dépistage يعني mesure d'attention artérielle et le dépistage de diabète. ومعاكم في الروتاراكت معاكم في الروتاراكت فما اللي معانا وفما اللي صحاب وفما من دي ميدسان من الروتاري نتاعنا روتاري بارون نتاعنا وفما دي بارون من لي بارون من لي ممبر نتاعنا. ياسمين تعتمدوا برشا على لي دون تعتمدوا على الوسائل الخاصه كيفاش تعملوا؟ احنا نحاولوا قد ما نجموا نعتمدوا على دون لي ميزور دو بوسيبل معناها نمشيو فيغ لي سبونسور وهما كان قبلوا باش يعاونونا مرحبا كان ما قبلوش معناتها نلوجوا اي مويان اخر نجمعوا احنا فلوس نعطيو دو نو بروبر مويان المهم نوصلوا نعملوا اكسيون معناتها لو فينانسمون في حد ذاته ماهوش مشكله من اي معناتها نتصرفوا باش نعملوا اكسيون. ناتي est-ce que مازلنا نقعدوا في les dons في الفينانسمون est-ce que vous avez essayé de contacter les autorités شو معناتها السلطات المعنيه بالقطاع هذا مثلا وزاره الصحه مثلا باغ اكزومبل مثلا منظمات اخرين اللي لاهين بالقطاع هذايا est-ce qu'il y a eu une interaction de ce genre؟ بيان سور كي تعمل حاجه كمن هكا لازم تعلم وزاره الصحه ولازم تعلم حتى وزاره التربيه معناها المندوبيه تعلمها والليكول زاد هي تعلم من جهتها واحنا من جهتنا. مش تعلم مش انفورماسيون معناتها ان سوتيان est-ce qu'il y a eu un soutien منهم؟ وزاره الصحه المره هذه ما نجموش يكونوا معنا حابين مشينا لهم on les a sollicités اما ما نجموش يكونوا معنا اما في بالهم بالكونتوني الكل نتاع شنو باش يصير في لا جورني وي سون داكور مع الحاجه هذه وقلنا لهم على الطب وكل شيء امريكي. اما سيد العايدي في باله ثواني في فرص قبلها جاو خذ في الكلمه كنت حاب نذكر اللي روتاراكت كلوب نابل نيابوليس تنظم نهار الاحد 17 افريل يوم صحه في جبل المنشار في زغوان وباش يمشوا للتلامذ غاديك والاولياء زاده وثم فيزيت ميديكال باش يحاولوا يعاونوهم زاده. هل اليوم نجم انا انتم باش تمشيو غاديك نجم انا نجي كيفاش نعمل يعني نجي روتاراكت كلوب نابل نيابوليس ونجم نساهم اليوم انا كمستمع ولا كمواطن؟ سا ديبون انت تحب تساهم تمشي معنا ولا تساهم باش اعطيني بوغ اتر ممبر معناها باش نكون انا ممبر باش تكون ممبر في الروتاراكت دونك باش تكون ممبر في الروتاراكت يسوفي سوا دو كونتاكتي واحد من جماعه الروتاراكت والا عندنا لي باج فيسبوك وعندنا باج فيسبوك يعني تنجم حتى تبعث باغ ميساج سينو الاكثر ديما سي يعني دي زامي كل واحد مثلا يسمع صاحبه كيما نعرفش يسمع اللي انا في الروتاراكت وكل ولا يقول سي انتريسون دو ترافايي هكا في لا في اسوسياتيف نحب نوتر دونك يجيبوا ريونيون معنا يسو بريزونت وكل يقول نحب ندخل شكرا لك فريده احراس يعني رئيسه روتاراكت كلوب نابل نيابوليس. شكرا لك ياسمين غو نائبه الرئيس. شكرا لكم تشجيعاتنا لكم نهار الاحد هذا تكونوا موجودين في زغوان وهذه حاجه بادره نحبوا تذكر في تونس. يعطيكم الصحه الحضور معنا بارك الله فيكم.
كاب اف ام الكلمة ليك.